صديقي المستثمر، في حاجة اسمها تكلفة الفرصة البديلة. يعني ايه تكلفة الفرصة البديلة؟ لما امبارح اتكلمنا على الصفحة وقلنا لو قدامك قطعة أرض وبيت وشقة، قيمة الاتنين 800,000 جنيه، وانت معاك 1,000,000 جنيه، تختار ايه فيهم؟ فهي دي تكلفة الفرصة البديلة. تكلفة الفرصة البديلة ديت هي الحاجة اللي انت هتخسرها لو اخترت أحد الاختيارين. نوضح. طيب، الوقت لو انا رحت اشتريت قطعة الأرض وسبت الشقة، فأول حاجة هخسر إن أنا كان ممكن أنقل في الشقة على طول، وهخسر إن أنا كان ممكن أجر الشقة. تمام. وهخسر إن الشقة ديت ممكن بعد فترة سعرها يزيد فأقدر أبيعها. يبقى دي 3 حاجات خسرتهم لما اشتريت الأرض وسبت الشقة. طب لو عكست العملية، لو اشتريت الشقة وسبت الأرض، ايه اللي هيحصل؟ أول حاجة هخسر احتمالية زيادة في قيمة الأرض. ممكن الأرض دي قيمتها النهاردة 800,000، كمان سنة قيمتها تبقى 1,500,000 أو 2,000,000. هخسر إمكانية التوسع عليها، زي البناء والتأسيس عليها، وإن أبني عليها بيت يبقى فيه عبارة عن محلات وشقق فوق بعضها، دورين أو 3 أدوار أو 4 أدوار على حسب، ممكن أكتر. وهخسر القيمة الإيجارية بتاعة الأرض لو أنا سبتها زي ما هي كده وأجرتها كمعرض أو كمول أو كده. فدي تكلفة الفرصة البديلة. فلما بنيجي نختار استثمار معين بنحدد ايه الحاجة اللي اقدر اخسرها وايه الحاجة اللي مينفعش اخسرها. فركز كويس جدا في اي استثمار داخل عليه، واهتم جدا بتحديد تكلفة الفرصة البديلة، واعرف انت هتخسر ايه عشان تكسب ايه. يلا، سلام.